خطيني خليني tranquille، خطيني خطي حياتي يا سخانة. راكي كرهتيني حياتي يا سخانة. واش بوب راك تحسها سخانه؟ احتراماتنا الحاج. فاطمة واشان راك تحسي سخانه؟ لا لا كيما مداري. قاعدة بيا كيما مداري، انا موالف نغني هكذا. كون شي سخانه لا غمتني. حبيت تخرج. راهي غمتني سخانه وسخانه راهي غمتني ومرضي شحال تبوجي. اسمعي انت ما تحسيش من الصباح انت رايحة موليه، عمرك تما راكي تبوجي راكي تزيدي في السخانه كي هذاك شتي ال ventilateur اللي يدير l'air chaud هذاك. اسمح لي راني مشغولة. السخونه يبدا 4 خطرات في النهار، سلة الحوايج قريب تطرطق وحبيتني نريح. اسمعي c'est ماشي كاع la faute ديالي السخانه هادي، باك شحال نعرق كارثة تاع الصح. هي ندوش منك صح ندوش، حبيتي في السخانه هادي ندخل salle de bain ندخل نتغشى عليك لداخل. هي مالا دير déodorant سكتنا. déodorant même déodorant خلاص على بالك. اي اذا خرجتي ومن بعد جيبي لي واحد معاك ما تنساش. واش ماركاي السخونه؟ شتي هذاك déodorant جاي شغل في les taxis اللي يديروه في publicité في كرشهم هكذا ويقلعوا موراهم البنات. البنات راك chaque fois نخمم في هذيك la publicité، علاه هما يديروا déodorant في كرشهم وحنا نديروه في طوابقنا. ايه على بيها ما يقلعوش مورايا المدام. انت الحالة اللي راك فيها يقلع موراك سوا الكلاب سوا الناموس. هاك شد. ايه وشنو هذا؟ كاس قارص بارد. اوه سمعت قالوا عليه في la télé كي تكون سخانه بزاف شربوا surtout للدراري والشيوخه. انا مش catégorie كي دايرتني؟ انت deux en un شيخ قليل الصحة في كل تاع طفل صغير. اي قولي واش راك دير؟ راني نقرعج، راني فيسبوك. واش كاش قرعه شابه؟ كش واحد تزوج، كش واحد زاد عنده ولد. وقيلا قالوا لك فيسبوك clinique. كاين برك يشوف بالقاسم هذا ونبدل التصويره تاع في ال profil ديالو. ماشي غير هو، حتى صوفيا صاحبتي chaque semaine تبدل la photo de profil تاعها. لكن هادو ما فهمتهمش، عباك يبداو هما une photo الاولى ومن بعد يبدلوا photo profil يديروا ال deuxième، بال troisième يعاودوا يولوا الاولى ومن بعد يروحوا لل troisième يعاودوا يولوا لل deuxième، تما انت باش ما تفيقيش. والله ما فهمت كيفاش على ça quoi ça sert. شوف لك هدايا قادر lavabo officiel. دوكا لو كان زعما par exemple انا بوب la star نكتب قدامها officiel parce que الناس يعرفوني و capables يبيراتيوني و les faux profils OK، وهذا قادر لافابو تسمى خاف يسرقوا صحابو كش واحد يعرفو. لا هذا بالك ماهوش sûr بلي وسمو قادر لافابو، حتى راح يخرج الاسدوس يقراها هكايا ماشي يلقى بلي الصح وسمو قادر lavabo officiel. شوفي فاطمة، شوفي par exemple هذا وداير الفيديو تاع قط راقد قط راقد pendant 3 minutes 3 minutes ما يبوجيش. يرحم باباك انت قول لي شكون حاب يشوف القط ديالك راقد pendant 3 minutes. En plus عمرك كيف انت يدير واحد les feintes شغل انت تقولي un certain moment كش ما يحصرالو، انا قلت بالك دوك يبدا ينوض يبدا يزغرت ولا يبدا يغني لنا شغنيه ولا والو. 3 minutes هو راقد. اما كي يقلقك هكا كاع الفيسبوك بدل على راك لاصق فيه. شو ماشي فيسبوك انت ماكيش فاهمه، problème ماهوش فيسبوك، problème في الناس في فيسبوك. راك تهضر على صحابك؟ انا هادو صحابي تاع فيسبوك هادو تاع الفستي هادو هما اللي يقلقوني، انا صحابي تاع الصح ما يقلقونيش كاع، au contraire يجوا يلعبوا معايا guitare les matchs هنايا نحبهم. واش بيه؟ Ah oui انا c'est exactement le contraire. Ah oui en tout cas فيسبوك il est pratique يعاون. مالك يعاون وراسك يا بوب، قول تجي عاوني في الشغل. ليش نهضر لك على الشغل؟ يعني نقول لك يعاون في les relations sociales، لان الناس كاع دوكا ولا عندهم فيسبوك، ما بالك انا عاوني plusieurs fois. الو الو، صحة بوب. صحة، شكون معايا؟ ما عقلتنيش، خسارة عليك. أنا مهدي عباد. مهدي عباد، واش هادي غيب اخو، واش راك؟ الله يسلمك، ما عليكش انت صاحبي. Ça va ça va، وانت ça va شوية؟ انا ما تشكرش، درت accident بعيد الشر عليك. الطاكسي دخلت ال fourrière وانا تكسرت من رجليا، ضربت 2 mois في السبيطار، راني ب les béquilles و les broches. ايه صح مهدي، واش راك خو؟ ça va يا خو؟ كيما ما تقولش برك هاك طاجي جيت كروسه. بصح قول الصح، الفيسبوك هذا ما فيش غير les bons côtés، يقدر يدير des petits problèmes des fois، ولا نسيت؟ بصحتك. الله يسلمك. عباك تدويشه بسخانه كيما هادي نحس روحي شغل رجعت فيا الروح، على بالك. ما رانيش عدوش، بصحتك صاحبتك الجديده. صاحبتي جديده؟ واش من صاحبتي جديده هاي؟ البلوده تاع الفيسبوك اللي تعيط لك باب دلالي. حبيبنا نعطيك conseil، jamais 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 تروح ال salle de bain دوش تخلي فيسبوك ديالك مفتوح. كاين واحد العفسه simple simple ومبل، contrôle H، H comme هربه، contrôle H. يا خويا داكش ما صرات لك panique، دير contrôle H وما تكسرش كاع راسك، la page تكون فاتحه طف تروح من l'écran. بصح بيناتنا ما راحتش، clique على انترنت من فوق تعاود تولي وحدها. Contrôle H ça prend 2 secondes mais capable t'éviter لك حتى زوج سوايع تشقلل في حياتك. Contrôle H والمشاكل ما كاش. يا فاطمه وراسك وراس l'ordinateur هذا غير طفله ما عرفهاش même pas. ما تعرفش تعيط لك بوب دلالي. ماشي بوب دلالي، بوب دلالي ودلالي ومحيني. شوف ما تمسخرش بيا، كاش نهار النخله هذه اللي فوق راسك نقطعها لك تلقاها عباك وين تلقاها؟ وين؟ تلقاها مغروسه مع خواتاتها في l'autoroute. يا فاطمه انا مش نتمسخر بك، انا بوب نتمسخر بمرتو، انا نقول لك la vérité، rien que la vérité، هذه c'est une chanson دلالي يعرفوها كاع. إيه، حقا نسيت بلي انت بوب la star ودرت le tour du monde ب les concerts ولاو les fans تاوعك كونتاكتيوك sur فيسبوك. اسمعي دوك نفهمك، راك شفنا درنا concert تاع gratuit هذيك، عمك زكي جاب معاه واحد الطفله جات شافت ال concert سمعت الاغنيه دلالي كتبت لي دلالي. هذه من ال concert gratuit راحت صوتك لك الفيسبوك، وين لقاتك؟ ما هي amie مع زكي في فيسبوك، و comme انا ami تانيك مع زكي في فيسبوك، دوك بعثت لي invitation وما نكسبتيهاش فاطمه، دوك يقول لك من بعد بوب la star يتكبر على الناس وكذا. تبدا ب amie sur فيسبوك ومن بعد وين رايحه؟ دخلت نزهه غراميه في فينيس. N'importe quoi ليك وين راحت الطفله هذه؟ اسمع انت واقيلا قال لك روح ودير فيزا تاع طاليان. مازالك مع الفيسبوك؟ اي الوحده تاع الصباح. ايوا ولا غير صح راهي الوحده يا باك، ولا غير الفيسبوك هذا ديكا نايا كل وقت شغل les vampires. عباك واحد درت في بالي برك نفتح page نقرا قص دقيقه ولا غير قعدت واحد الربع سوايع راحوا هكذاك من حياتي. بركه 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 من التفلسيف تاعك وادخل ترقد. يغلقوا. انت طفيت l'ordinateur مش تشعل smartphone؟ راني نفيريفي عفسه برك دقيقه. إيه فيها غدوه هيا طفيه وارقد. دقيقه دقيقه دوك نفيريفي ونطفي. مركتها هيا طفيه وارقد. دوك خلاص c'est bon خلاص، ها هاني طفيتو ها. فاطمه واشن؟ يماك عندها فيسبوك؟ لا لا وعلاش؟ كيفاش نقول لك عندها فيسبوك؟ بعثت لي demande d'ajout. وري وري تشوف. ها. يما ما تسقمش. بصح هذه انا تبعت لي في demande d'ajout فيسبوك تسمى نولي ami معاها تانيك. انا ami مع يماك. هي كي عرفت بلي عندك فيسبوك قالت لي لازم تعرفي راجلك واش هو يدير فيه وعسيه مليح. عسيه مليح؟ واش حبيت تعس هاديه؟ او جيب لي ربي ما كيداير في بالها فيسبوك هذه عفسه ندخلوا فيها، وكاين الداخل des caméras surveillance، وهي les caméras تقدر تشوفهم يا اخي. ماشي مخلط لها مع Secret Story ولا عفسه هكذا. ولا انا على بالها مليح واش معناتها فيسبوك. هي حابة تعرف صحابك، صحاباتك، est-ce que تكونيكتي مع ميمي مينوشا، تبوبلي les photos ديالي بلا ما نعرف. N'importe quoi، نبوبلي les photos ديالي مع مرتي في فيسبوك؟ حبيتي نحرق روحي؟ وكيفاش تضحك؟ لا لا، تسمى ماشي نحرق روحي معاك، نبوبلي les photos مع مرتي بلا ما ندوموندي لها la permission. كاس بوب c'est un gentleman يدوموندي la permission. De toute façon ما ديرش عليها، خايفة عليا برك. ودوكا ترقد ولا لا؟ لا. دوك sûr نرقد، تقعدي بيا بال demande d'ajout تاعي ماك هذاك شغل tellement فشل التليفون، فشل en même temps la charge هبطت d'un coup، دوك وحدو يطفى. ايا bonne nuit. Bonne nuit plutôt، قولي bonjour، اي 6 تاع الصباح. مازال يخلي la page فيسبوك تاعو مفتوحه. على بالك ستوت واش وقت له يدير؟ غير يشوفني يدير contrôle H وينحي la page فيسبوك من l'écran، mais en réalité la page فيسبوك تاعو تقعد مفتوحه. Contrôle H قديمه، حسبت له مازالها تمشي. ما فهمتش انا هاد الرجال شنو محاسبيننا، ما نعرف والو في l'informatique. اسمعي، en fin de compte c'est mieux هكذا باش نقدروا نوقتوا بهم كيما نحبوا. Justement، انا هذاك واش انا حابة نوقت به. تفرجي تفرجي، ها تفرجي ديك واش ندير له، تفرجي. واش راكي ديري؟ راني رايحة نبيراتي له فيسبوك ديالو. Non، ça se fait pas. لا لا، ça se fait ونص. Ah oui، نسيت ما قلت لكمش حاجه. لو كان زعما يبيراتيو لكم ال compte تاع فيسبوك ديالكم، بالك وديروا في بالكم كاين واحد زعما قصير هكذايا، génie تاع انترنت، وقاعد مور ال PC داير نواضر ولا في يحوسوا عليه وقاعد يبيراتيكم في فيسبوك ديالكم هكذا. Non non non، انا نقول لكم 9 fois sur 10 هذا ما يكون غير واحد تعرفوه، soit صاحبك، soit واحد يخدم معاك ولا قريب. يا اخي انت غير تخلي فيسبوك ديالك مفتوح، هو يجي يقابرك ويبدا يجيح ويكتب عفايس جايحين، ومن بعد كي يشوفهم في انترنت يقول لك باللي انت اللي جايح. Voilà هاي. منك صح صح. واش قلتي لو كان نبعثوا des commentaires لصحابهم la page تاعو؟ Oh là là، j'ai la diarrhée، مليحة مليحه. اسمعي وزيدي هذه، ça fait 2 semaines ما دوشتش، ما كاش الماء، راكو تعرفوا كيفاه. وإذا تلاقيتو بيا برا غير بوجي وليكو. زيدي هذه. يا جماعة راني chômeur، كاش واحد عنده خدمة يبروبوزيها لي. Proposer proposer برك، هاد نخدم هاد نخدم. ليك ليك هذه. عندي une belle voix، نقدر نخدم الريسيفر تاع الجماعي. هيا تفويا، هيا ساحة الشهداء، هيا الحاجة avancer l'arrière، هيا يا دوك يديماري هيا. ولا عساس تاع الشركة عساس. وراني motivée grave، و la preuve هاي la vidéo. واش راكي ديري؟ فيلميتو البارح بالتليفون، وهاد la vidéo دوك نحطها له فيسبوك ديالو. ليك ليك. ماين عليك. واش راكم ديروا؟ ايه فيسبوك. Oui، انا قرعجو. تقرعجو، تموت واحد تقرعج، انا نحب نقرعج. واش ما راطيت؟ Tu as raté ta vie. خطيني خليني tranquille، خطيني خطي حياتي يا سخانة. راكي كرهتيني حياتي يا سخانة. واش بوب راك تحسها سخانه؟ احتراماتنا الحاج. فاطمة واشان راك تحسي سخانه؟ لا لا كيما مداري. قاعدي بيا كيما مداري، انا موالف نغني هكذا. كون شي سخانه اللي غمتني. حبيت تخرج. راهي غمتني سخانة، وسخانة راهي غمتني، ومرضي شحال تبوجي. اسمع انت ما تحسيش من الصباح انت رايحة موليه، عمرك تما راكي تبوجي، راكي تزيدي في السخانه كي هذاك. شتي ال ventilateur اللي يدير l'air chaud هذاك. اسمح لي اسمح لي، راني مشغولة. السخونه يبدا 4 خطرات في النهار، سلات الحوايج قرب تطرطق وحبيتني نريح. اسمعي سي ماشي كاع la faute ديالي السخانه هادي، باك شحال نعرق كارثة تاع الصح. هنا تدوش منك صح ندوش. حبيتي في السخانه هادي ندخل salle de bain، ندخل نتغشى لك لداخل. هي مالا دير déodorant سكتنا. déodorant même déodorant خلاص على بالك. اي اذا خرجتي ومن بعد تجيبي لي واحد معاك ما تنساش. واش ماركة السخونه؟ شتي هذاك déodorant جاي شغل في les taxis اللي يديروه في publicité في كرشهم هكذا ويقلعوا موراهم البنات. البنات راك chaque fois نخمم في هذيك la publicité، علاه هما يديروا déodorant في كرشهم وحنا نديروه في طوابقنا. ايه على بيها ما يقلعوش مورايا المدام. انت الحالة اللي راك فيها يقلع موراك سوا الكلاب سوا الناموس. هاك شد. ايه وشنو هذا؟ كاس قارص بارد. اوه سمعت قالوا عليه في la télé كي تكون سخانه بزاف شربوا surtout للدراري والشيوخه. انا مش même catégorie كي دايرتني؟ انت deux en un. شيخ قليل الصحة في كل تاع طفل صغير. اي قولي قولي واش راك دير؟ راني نقرعج، راني فيسبوك. واش كاش قرعه شابه؟ كش واحد تزوج، كش واحد زاد عنده ولد. وقيلا قالوا لك فيسبوك clinique. كاين برك شوف بالقاسم هذا ونبدل التصويره تاع في ال profil ديالو. ماشي غير هو، حتى صوفيا صاحبتي chaque semaine تبدل la photo de profil تاعها. لكن هادو ما فهمتهمش، عباك يبداو هما une photo الاولى ومن بعد يبدلوا photo profil يديروا ال deuxième، بال troisième يعاودوا يولوا الاولى ومن بعد يروحوا لل troisième يعاودوا يولوا لل deuxième، تما انت باش ما تفيقيش. والله ما فهمت كيفاش على ça quoi ça sert. شوف شوف لك هدايا قادر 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 lavabo officiel officiel. دوكا لو كان زعما par exemple انا بوب la star نكتب قدامها officiel parce que الناس يعرفوني و capables يبيراتيوني و les faux profils OK، وهذا قادر لافابو تسمى خاف يسرقوا له صحابو كش واحد يعرفو ولا لا لا هذا بالك ماهوش sûr بلي وسمو قادر لافابو، حتى راح يخرج الاسدوس يقراها هكايا ماشي يلقى بلي الصح وسمو قادر لافابو officiel. شوفي فاطمة، شوفي par exemple هذا وداير فيديو تاع قط راقد، قط قط راقد pendant 3 minutes، 3 minutes ما يبوجيش. يرحم باباك انت قول لي شكون حاب يشوف القط ديالك راقد pendant 3 minutes. En plus عمرك كيف انت يدير واحد les feintes شغل انت تقولي à un certain moment كش ما يصرالو، انا قلت بالك دوك يبدا ينوض يبدا يزغرت ولا يبدا يغني لنا شغنيه ولا والو. 3 minutes هو راقد. اما كي يقلقك هكا كاع الفيسبوك بدل على راك لاصق فيه. شو ماشي فيسبوك انت ما كيش فاهم problème، ماهوش فيسبوك problème في الناس في فيسبوك. راك تهضر على صحابك؟ انا هادو صحابي تاع فيسبوك هادو تاع الفستي هادو هما اللي يقلقوني، انا صحابي تاع الصح ما يقلقونيش كاع، au contraire يجوا يلعبوا معايا guitare les matchs هنايا نحبهم. واش بيه؟ Ah oui انا c'est exactement le contraire. Ah oui en tout cas فيسبوك il est pratique يعاون. مالك يعاون وراسك وراسك يا بوب، قول تجي عاوني في الشغل. ليش نهضر لك على الشغل؟ يعني نقول لك يعاون في les relations sociales، لان الناس كاع دوكا ولا عندهم فيسبوك، ما بالك انا عاوني plusieurs fois. الو الو صحة بوب. صحة، شكون معايا؟ ما عقلتنيش، صار عليك. انا مهدي مهدي عباد. مهدي عباد، واش هادي غيب اخو، واش راك؟ الله يسلمك. معليش قالت لي لازم تعرفي راجلك واش هو يدير فيه وعسيه مليح. عسيه مليح؟ واش حبيت تعس هادية؟ او جيب لي ربي ما كيداير في بالها فيسبوك هذه عرفت ندخلوا فيها، وكاين الداخل des caméras surveillance، وهي les caméras تقدر تشوفهم يا اخي. ماشي مخلط لها مع Secret Story ولا في هكذا. ولا انا على بالها مليح واش معناتها فيسبوك، هي حابة تعرف صحابك، صحاباتك، est-ce que تكونيكتي مع ميمي مينوشا، تبوبلي les photos ديالي بلا ما نعرف. N'importe quoi، نبوبلي les photos ديالي مع مرتي في فيسبوك؟ حبيتي نحرق روحي؟ وكيفاش تضحك؟ لا لا، تسمى ماشي نحرق روحي معاك، نبوبلي les photos مع مرتي بلا ما ندوموندي لها la permission. بوب c'est un gentleman يدوموندي la permission. De toute façon ما ديرش عليها، خايفة عليا برك. ودوكا ترقد ولا لا؟ لا. دوك sûr نرقد، تقعدي بيا بال demande d'ajout تاعي ماك هذاك شغل tellement فشل لي التليفون، فشل en même temps la charge هبطت d'un coup، دوك وحدو يطفى. ايا bonne nuit. Bonne nuit. Plutôt قولي bonjour، اي 6 تاع الصباح. مازال يخلي la page فيسبوك تاعو مفتوحه. على بالك ستيت واش وقت له يدير؟ غير يشوفني يدير contrôle H وينحي la page فيسبوك من l'écran، mais en réalité la page فيسبوك تاعو تقعد مفتوحه. Contrôle H قديمه، حسبت له مازالها تمشي. ما فهمتش انا هاد الرجال شنو محاسبيننا، ما نعرف والو في l'informatique. اسمعي، en fin de compte c'est mieux هكذا باش نقدروا نوقتوا بهم كيما نحبوا. Justement، انا هذاك واش انا حابة نوقت به. تفرجي تفرجي، ها تفرجي ديك واش ندير له، تفرجي. واش راكي ديري؟ راني رايحة نبيراتي له فيسبوك ديالو. Non، ça se fait pas. لا لا، ça se fait ونص. Ah oui، نسيت ما قلت لكمش حاجه. لو كان زعما يبيراتيو لكم ال compte تاع فيسبوك ديالكم، بالك وديروا في بالكم كاين واحد زعما قصير هكذايا، génie تاع انترنت، وقعد مور ال PC داير نواضر ولا في يحوسوا عليه وقاعد يبيراتيكم في فيسبوك ديالكم هكذا. Non non non، انا نقول لكم 9 fois sur 10 هذا ما يكون غير واحد تعرفوه، soit صاحبك، soit واحد يخدم معاك ولا قريب. يا اخي انت غير تخلي فيسبوك ديالك مفتوح هو يجي يقابرك. انت صاحبي؟ Ça va، ça va، وانت ça va شويه؟ انا ما تشكرش، درت accident بعيد الشر عليك، الطاكسي دخلت ال fourrière وانا تكسرت من رجليا، ضربت 2 mois في السبيطار، راني ب les béquilles و les broches. ايه صح حمادي، واش راك خو؟ Ça va يا خو؟ كيما ما تقولش برك هاك طاجي جيت كروسه. صح، قول الصح، الفيسبوك هذا ما فيش غير les bons côtés، يقدر يدير des petits problèmes des fois، ولا نسيت؟ بصحتك. الله يسلمك. عباك تدويشه في سخانه كيما هادي نحس روحي شغل رجعت فيا الروح، على بالك. ما رانيش عدوش، بصحتك صاحبتك الجديده. صاحبتي جديده؟ واش من صاحبتي جديدة هاي؟ البلوندة تاع الفيسبوك تعيط لك باب دلالي. حبيبنا، نعطيك conseil: jamais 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 تروح ال salle de bain دوش وتخلي فيسبوك ديالك مفتوح. كاين واحد العفسة simple simple ومبل، contrôle H، H comme هربه، contrôle H. يا خويا داكش ما صرات لك panique، دير contrôle H وما تكسرش كاع راسك، la page تكون فاتحة طف تروح من l'écran. بصح بيناتنا ما راحتش، clique على انترنت من فوق تعاود تولي وحدها. Contrôle H، ça prend 2 secondes، mais capable تيفيتي لك حتى زوج سوايع تشقلل حياتك. Contrôle H والمشاكل ما كاش. يا فاطمه، وراسك وراس l'ordinateur هذا غير طفله ما عرفهاش même pas. ما تعرفش تعيط لك بوب دلالي. ماشي بوب دلالي، بوب دلالي ودلالي ومحيني. شوف، ما تمسخرش بيا، كاش نهار النخلة هذه اللي فوق راسك نقطعها لك، تلقاها عباك وين تلقاها؟ وين؟ تلقاها مغروسه مع خواتاتها في l'autoroute. يا فاطمه، انا مش نتمسخر بك، انا بوب يتمسخر بمرتو. انا نقول لك la vérité، rien que la vérité، هذه c'est une chanson دلالي يعرفوها كاع. إيه، حقا نسيت بلي انت بوب la star ودرت le tour du monde ب les concerts ولاو les fans تاعك كونتاكتيوك sur فيسبوك. اسمعي، دوك نفهمك. راك شفنا درنا concert تاع gratuit هذيك، عمك زكي جاب معاه واحد الطفله، جات شافت ال concert، سمعت الاغنية دلالي، كتبت لي دلالي. اه، هذه من concert gratuit راحت صوتك لك الفيسبوك، وين لقاتك؟ هي amie مع زكي في فيسبوك، و comme انا ami تانيك مع زكي في فيسبوك، دوك يبعث لي invitation وما نكسبتيهاش فاطمه. دوك يقول لك من بعد بوبلاستار يتكبر على الناس وكذا. تبدا ب amie sur فيسبوك ومن بعد وين رايحه؟ دخلت نزهه غراميه في فينيس. N'importe quoi، ليك وين راحت الطفلة هذه؟ اسمع، انت واقيلا قال لك روح ودير فيزا تاع طاليان. مازالك مع الفيسبوك؟ اي الوحدة تاع الصباح. ايو ولا غير صحراء الوحدة يا باك، ولا غير فيسبوك هذا ديكا ما كل وقت شغل les vampires. عبالك واحد درت في بالي برك نفتح page نقرا قص دقيقه، ولا غير قعدت واحد ربع سوايع راحوا هكذاك من حياتي. بركة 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 من التفلسف تاعك وادخل ترقد. يغلقوا. انت طفيت l'ordinateur، مش تشعل smartphone؟ راني نفيريفي عفسه برك، دقيقه. إيه، فيها غدوه يطفيه ورقد. دقيقة دقيقه، دوك نفيريفي ونطفي. اه مركتها، هيا طفيه ورقد. دوك خلاص، c'est bon، خلاص، ها هاني طفيتو ها. Voilà. فاطمه. وشن؟ يماك عندها فيسبوك؟ لا لا، علاش؟ كيفاش نقول لك عندها فيسبوك؟ بعثت لي demande d'ajout. وري وري تشوف. ها. خاه يما ما تسقمش ها. بصح هذه انا تبعت لي في demande d'ajout في فيسبوك، تما نولي ami معاها تانيك. انا ami مع يماك. هي كي عرفت بلي عندك فيسبوك؟